شايفه جوزك يا ابو طارق؟ هو صحي؟ اه صحي بس باين عليه دافي شوي. خد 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 خلاص خلاص خد. هي روحي انا عند سخن يا حبيبي. انا حتى وشه في حراره. انت ايه عملت له كراوي ولا ايه؟ عملت له كراوي. تعالى يا رحمة مامي يلا خد. يلا حيد. ما يبقاش قلبك خفيف يا جدو. لازم نخلع للدكتور يا طارق. حاضر يا حبيبتي، بكره اول حاجه نعملها ناخده عند الدكتور. لا بكره ايه حبيبتي، انا مش فاضي النهارده خالص. خلاص هروح بتاكسي. خلاص خليك انت، انا هفضي له وقت واخده واديه للدكتور حبيبي. دلعه دلعه. ايوه دلعه. ما كنتش بتدلعني انا كده يعني. انت ما كانش ينفع تدلع، انت كنت كشر وانت صغير. ايه قالولي انا اللي هروح معاه عشان انا عايزه اجيب له حاجات كتير في عيد ميلاده. انا روحي معاه. ايه هو كحه فين القديم عجبه؟ لا انا اللي هروح معاه، بس مش هناخد تاكسي. خلاص يا ستي انا هروح الشغل بالعربيه وابعت لكم العربيه مع اي سواق يوديكم. حلو قوي، يبقى انا بقى هقعد اعلق زينه عيد الميلاد. أيوة. كل سنه وانت طيب يا صغنن. تعالى بقى تعالى، ما انت هتروحي معاه سنين انا اشبع منه يعني. ايه رودي شفت وادي يستاهل الدلع مش انت؟ انا فاكره محدش كان راضي بيه لغايه ما انت ظهرتي. لا حرام عليك يا بابا شاهين. والله النفس الحلوه ليها الجنه. اتوبة اتوبة. خد يا ستي.